شيرين بيوتي عم بتقلد اخت. بالاول كنا بنعرف مين شيرين بيوتي، فرح نزيحها شوي على جنب. نحكي عن عندها هيدا ال business H Design، وعندها business تاني Crystal Verse. هيدا غير انه هي مهندسة معمارية وقدرت تغير لي بيتي من هيك لهيك. بنرجع لموضوعنا، كيف شيرين بيوتي قلدت اختي. نشوف ال packaging لل product تاع شيرين بيوتي. هيدا هو عبارة عن box محطوط عليه لوجو تاع شيرين. إذا بتفتحوا ال box بتلاقوا 7 pairs of eye patches بتضاينكم بس 1 week. أما ال package تبعو الأختي فهو كمان عبارة عن box محطوط عليه كمان اللوجو تاعها، وإذا بتفتحوه بتلاقوا gift اللي هي رح تضاينكم كل حياتكم. وأختي صار لها بال business أكتر من 6 سنين، يعني أختي عاملة هيدا ال box من أكتر من 6 سنين أصلا. وهلا انتو خبروني إذا بتلاقوا إنه عن جد نفس ال packaging عندهم اياه اختي وشيرين بيوتي. واكيد كلكم عاملين follow شيرين بيوتي، بس ما حدا عامل follow لاختي، فانا رح احط لكم كل ال pages اللي حكيتها بال caption لحتى تعملوا لها follow.